هذاك هو فاميلتا حتبدا دركا. مرحبا بكم، مرحبا بعائلة العيد وعائلة فلاح. عيشوش للمرة الثالثة والأخيرة وجاو يدوا هاد القفة ما قدروش. ثالثة ثابتة. ثالثة ثابتة إن شاء الله. 100 مليون مادية من طرف موبيليس. هاي ليك القفة، القفة عيشوش. عيشوش المرة الأخرى عاودي قدمي لنا العائلة. حليمة بنت خالتي. جيتوا من بليدة انتوما. ايه. هند أختي. واش راكي هند؟ عبد القادر وليد خالتي خو حليمة. مرحبا. وامين وليد خالي. مرحبا بكم. وشحال ربحتوا المجموع؟ 4,780,000. هادو مهما كان راهم عندكم. بصح اليوم جاب ربي راكم رايحين تروحوا بالتالي. خاطرش عائلة فلاح. فلاح. جاو يحرتوا عليكم اليوم. مرحبا بكم، صفقوا عليهم عائلة فلاح. وجاونا من البعيد، جاو على رجليهم. واش راكي سامية؟ مرحبا بك. الحمد لله بك، يعيشك، ميرسي. منين جيتي بالذات؟ جينا من ولاية طارف، exactement القاله. من القاله، مرحبا بك. الشرق الجزائري. شرق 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 شرق. مرحبا بك، قدمي لنا العائلة. هذه ماما العزيزة. مرحبا ماما. بك، عايشك. هذه بنت خالتي مولودة. مولودة. اكيد بخير مولودة. لاباس، ميرسي. مرحبا بك. هذا وليد خالتي علال. ça va علال؟ ça va. هو الكبير، هو الطويل فيكم. هو الطويل بصح. بصح؟ صغير. ايه صغير في العمر. صغير، ماشي كبير بزاف. 31. 31. الله يبارك. صغير، يبارك فيك. العمر كله ان شاء الله. الله ان شاء الله نطول الاعمار. وهذا انيس وليد خالتي خو مولودة. خو مولودة. مرحبا بك انيس. مرحبا بكم. مالا انتوما جيتونا من بعيد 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 ومعولين على 100 مليون بربي ان شاء الله. عولوا على 100 مليون، عولوا قبل على هادو بعد 100 مليون ساعة. جوزوا برك على هادو، كملوا عليهم هادوما. وغادي نشوف جبتي لي. bon انتوما تستاهلوا كل خير. الله يسلمك. mais اغلى هديه هو مصحف كلام ربي. الله يسلمك، الله يسلمك. وشحال شباب، شباب شباب هذا المصحف. يعيشك. يعطيكم الصحة. يعيشك. إما أنا واش نقولوا؟ نقولوا بسم الله بديت يا سامية يا عيشوش الرزمة الأولى تاع الأسئلة، يلا. أنا كرهت من هذه عيشوش، هبلتها 3 مرات وتجيري. حبيت روحي للهند وخلاص، وعاد جيتي رايحة. روحي روحي روحي. واش ديري سامية؟ commerçante. commerçante بصح واش؟ des robes mariage، des robes soirée، لا عندك المدام جيبها ما كاينش مشكل. تسمى تكري. تكري. طيب bien و ça va ça marche. ça va الحمد لله. تكري كي robe mariage تبدا شحال؟ 500,000 600,000؟ حنا 700,000 800,000. حتى شحال؟ 3 4. non maximum 1.5 مليون. ça va maximum. ما كاينش حابة تستخبري على les robes mariage؟ ان شاء الله كي نديسيدي نتزوج نروح نكري لعندها. ان شاء الله. خطبوك ولا مازال عيشوش؟ هي تسنى الخطابة من الهند. نتزوج. حابة يجوا. واش قلتي لي؟ قلت لك si بصح ماشي دوكا نحب خطبوني، بصح ماشي دوكا نحب نتزوج. لا لا قرايه. ايه حتى يجوك ان شاء الله كاش نهار من الهند. ان شاء الله ان شاء الله. اعطينا اسم بالهنديه تاع كارينا كابور. كارينا كا. انت ما تحبيش تشوفي الافلام الهندية؟ شوف. تحبي. تحبي شاب عاقل. عاقل الله يرحمه، شبيبة كامل تحب على بالك. الله يرحمه على كل حال، الله يرحمه. ويعيطوا لك سيهام. سيهام. واش دير روحك سيهام؟ سامية سيهام عيشوش. السؤال الأول وساهل كالعادة، من واش تخاف؟ cafard، قرلو. قرلو، القرلو، القرلو. سامية عندك البحر، روحي. الظلمة. تخاف من الظلمة يا يما، نخاف من الظلمة، الظلمة. لا ما يخافوش من الظلمة، معليش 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 تفضلي. عيشوش، من واش تخاف في حليمة؟ تقربيع. تقربيع. تخاف من التقربيع. الموت. تقربيع تاع واش؟ ما تهدرش عبد القادر. تقربيع تاع الريح. تقربيع تاع الريح، تقربيع تاع الريح. لا هند. ال retard تاع خدمة تاع. خافي من ال retard. طبيب الشيبانه un rendez-vous. خاف. زوج اشارات عائلة فلاح تشاوروا. عبد القادر. تخاف ربي سبحانه. سبحانه اللي ما يحول واللي ما يزول. احسن اجابه. قلقت عبد القادر. امين. الموت. خافوا من الموت. ايما عيشوش. عيشوش. نخاف بزاف ما عيشوش. حيوانات كامل نخاف منهم. حيوانات، كاع الحيوانات هما اللي يخافوا منك. انيس. oui خويا. من واش تخاف يا سي انيس؟ من المرض. من المرض. les accidents. سي علال من les accidents لا يقدر ربي. مولودة. العلو. ال vertige العلو. نخاف من ال serpent الحنش. الحنش. الفار. حنش الفار. سامية انت يا القائد، يا القائد شوفي 44 نقطة، يا يجوكم يا تهدوهم لعائلة العيد. واش تقولي؟ نقول المرض. المرض لا يقدر ربي. نشوفوا 100 من الناس إلا قالوا المرض، إلا قالوا المرض، المرض لا ما قالوش المرض. واش قالوا 100 من الناس؟ لازم نخمو كنا 100 من الناس. من الزنزلة لا يقدر ربي، ايما من الكلاب، من القطط، او من السراق. 100 من الناس في العاصمة، في بسكرة، في وهران وفي قسنطينة عطاو هذه الإجابات. ما تقلقوش عائلة فلاح، كانوا هكذا الاخروا معكم. لالا جمعة تجوزي ولا ما تجوزيش؟ يلا جوزي الآن لالا جمعة مع حليمة المرحلة الثانية. واش راكي؟ لاباس. عندك 3 دراري، تحبي يعيطوا لك غنية. ايه. اما انا نقول لك يا لالا غنية. مرحبا بك. وبيك. قاعدة في الدار. قاعدة في الدار. واش ديري في الدار نهار كامل؟ شغل. شغل. خياطة نخيط. تخيطي. تخيطي ليك ولا للجيران؟ لا لا ليا لولادي الدار. ترقعي ترقعي. تقاشر. ايه les crochets ندير لك. ديري كروشي. ندير لك. مليح. حليمة ni crochet ni والو. Cadre commercial. ايه cadre commercial. ما كاش cadre commercial، même في الدار cadre commercial. لا لا non famille دمي في الدار. واش دير روحك حليمة؟ قربي قربي رمانة في اللعب. شحال سهلة. واش تشرب بعد الماكلة؟ الماء. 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 تفضلي. لا لا جمع. العصير. شرب العصير. العصير جا موراه. تفضلي تفضلي تفضلي. لا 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 غنية. واش تشرب بعد الماء هند؟ الدواء. الدواء. هند تشرب الدواء. باينة ما شربتش الدواء اليوم، باينة عليها. الجازوز. الجازوز عبد القادر. الجازوز. هو ماشي مليح واحد يشرب هكذايا من بعد كرشو تتنفخ. امين. الياهورت. يشرب الياهورت. السكتو الياهورت. قالوا لنا 100 من الناس قالوا. عيشوش. دايما الحليب. شربي الحليب. انا نشرب. زوج اشارات عائلة فلاح تشاوروا. حليمة نعاودك السؤال، واش تشربي بعد الماكلة؟ حليمة ما تشربش. حليمة ما تشربش. مازالوا 3 اجابات. شوفوا 82 نقطة، 3 اجابات normalement تلقاوها. انيس واش تشربوا الماكلة؟ اتاي. اتاي. قهوة. قهوة. مولودة. مشروبات en général. مشروبات مكتوبة، مشروبات غازية، الماء. جمعة واش تقولي؟ Jus. Jus. سامية انت يا القائد، انت يا ال capitaine، انت اللي تقري واش تقولي؟ انا نقول لاتاي. لاتاي. اعطوني كاس اتاي ماذا بكم. مليحة. شوفوا الاجابات 100 من الناس واش قالوا. لاتاي. قهوة. انا ن commander قهوة. فما قالوش قهوة على بالك نزعف. ورايب. ايما كاس، اعطيني كاس رايب. 100 من الناس هذا واش قالوا. دوكا يدور الحال مع هند ومولودة 44 93 والإجابات مضروبين في زوج والمرحلة 3 3. تفضلوا. مرحبا مرحبا. مولودة. زدتي في المولود؟ Oui. على بها عيطوا لك مولوده. ايه. قليل من الاسم هكذا يا مولوده. واش ديري مولوده؟ ماكثة بالبيت. قاعدة في الدار، عيطوا لك ميمي. Oui. قاعدة غير في الدار هكذايا؟ واش تخيطي؟ واش لا، ما نخيطش. تشوفي شغل تلفزيون؟ الدار، oui، la télé. نهار كامل؟ لا، مش نهار كامل. عشية كامل. Oui. هند؟ Bien sûr, animatrice universitaire. وقاعدة في الدار. يخه. جبت هذه. سامحيني، ماشي قاعده، خلاص يا يما كلاتني. هند متزوجه؟ Non, célibataire, à la recherche. À la recherche de l'âme sœur. ربي يطيحك في وليد فاميليا. ان شاء الله. هكذا الله يعطينا على حسب قلوبنا، هكذا يقولوا، ماشي واحد يطيح على نيفو. واش هو الشيء اللي تفرح له؟ الزواج. الزواج، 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 الزواج. تفضلي مولود، تفضلي هند. واش هو الشيء اللي تفرح له يا سي علال؟ كي نشري حاجة جديده. شري حاجة جديده، شري حاجة جديده. لا. انيس، واش الحاجة اللي هو الشيء اللي تفرح له؟ Faute. اي يا انيس، اي يا انيس، ما تعطيلوش، ما تعطيلوش. زوج اشارات عائلة العيد. معليش. ما تزعفيش، ما تزعفيش، على بالي. ردوا بالكم ما تهضروش خاطر صاتكم اشاره. واش الحاجة اللي تفرح؟ المولود جديد. مولود جديد، فرحوا له، فرحوا له كي كاين مولود جديد. المولود. لالا غني، لالا غنيه. كي تدي بنتي الباك. كي تجيب بنتك الباك نفرح، نفرح، مليحة النجاح. هيا مولودة، عاودت ولات لك السؤال. الشغل، خدمه. في الخدمه. واحد يخدي الخدمة ملاح. إيه، كي في الخدمه، خلاص، c'est bon. هيا خويا علال. طوموبيل. يجيب طوموبيل، طوموبيل. إيه، بلا. مبروك الطوموبيل. ما تهضروش. لا، عائلة العيد. العيد، العيد. واش هو الشيء اللي تفرح له؟ في العيد. مبروك عليكم. الصبر انتيا، مازال ما نهضرش مع امين. خلاص. ايه، خليني شويه، حبيتي ليمينيك امين. حاجة اللي نفرح لها. تهلا في ولديا. والدي. عبد القادر بلوكا. رمضان، كي يجي رمضان. رمضان. العيد. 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 عيشوشة قالت العيد، 128 نقطة. العيد، العيد. لا لا، ماشي العيد. واش قالوا 100 من الناس في العاصمة، في بسكة، في وهران وفي قسنطينة؟ المال، كي يدخلوا دراهم يا نولول نولول عليهم، وكي يجوا les vacances شحال نفرح. ال congé، شحال من عام ولا شحال من شهر وانا نخدمها. عيشوش، 44 221. عائلة العيد تقول خلاص بقوا على خير واحنا مشينا. عبد القادر، تقدر تسلكهم؟ علال، يا تسلكهم يا توخذهم. المرحلة الأخيرة، يلا. مرحبا بكم. سي علال. نعم. واش تدير في الحياة؟ عندي boîte de com. Boîte de com، دير la publicité، les flyers؟ Carte de visite. Carte de visite. Prospectus. هادو كاع تخدمهم في القاله؟ ايوه. عندك بزاف les clients؟ شويه. شويه. شويه مازال، بس كانوا فتحنا. غير كيما حليت. اما لا حبيتوا ديروا هادو كاع les prospectus، حوسوا على علال. انا هنا. وين راك؟ في وسط في وسط القاله. نعم. يا وعلال، متزوج؟ دراري؟ ربي يجيب. ان شاء الله، ان شاء الله. عبد القادر متزوج، عنده طفيله. طفل، طفل. امير عنده مشكل مع الطوموبيل ديالو، مشاكل مسكين عبد القادر. هبلاتو، هبلاتو الطوموبيل. انت عندك طوموبيل؟ ما عندكش طوموبيل. Commercial تاع الخدمه. تاع الخدمه. دير sport علال؟ واش من sport؟ Basket. Basket، باين عليك انت يا ما ديرش والو. والو، من داك تاخذ البالون في الحومه. بالون، نلعب بالون. هكذا وتكسرت، ما عندكش بزاف. لا لا، صح، قال جابوا لي الخبر، قالوا لي استخبرت، رحت حوست على الخبارات. الاجابات مضروبين في ثلاثه. نعاود نشوف. نقاط، 221. اكم ملاح؟ الى وخدكم علام على بالك واش ديروا له. 44، عائلة العيد المرة الثالثه، عبد القادر يقدر يسلككم. شحال ساهلين يا ما شحال ساهلين، يفكروني في صغري في القراية كي كنت صغير. السؤال يقول: واش هما الحواس الخمس؟ الشم. الشم، الشم. عبد القادر. السمع. السمع، السمع. تفضل عبد القادر، واش هما الحواس الخمسة يا أمين؟ ما تهضوش دوبكم. العينين. عينين، ما تهضوش دوبكم، المديرة راهي معولة. العينين، البصر. الحاسة، اللمس. اللمس، اللمس، اللمس. حليمة. النطق، النطق. النطق، النطق. لا. هند، ما تتهضروش، ردي بالك تجيك الإشارة، ردوا بالكم. كلام. الكلام، الكلام. لا. تشاورة عينة فلاح. عبد القادر، عبد القادر. اللسان، الذوق، التذوق، الذوق. رد بالك، رد بالك. الذوق. رد بالك. الذوق. اباك درت هكذايا ما فهمناش، دوك نشوفوا المديره، المديرة حتقرر. لا، راكم تهضرتوا، هي عطاتك اشاره. الحاسة السادسة. هي عطاتكم اشاره، تهضرتوا، المديرة اي قررت. قلت لكم، وصيتكم. انيس، اعطونا الحواس الخمس. خمس. علال. مولودة. جلد. لمس. لا غنية. يلا سامية. النطق. صاي النطق. سامية انت تقري، يلا واش بكم؟ يلا ردوا بالكم، كي نقول لكم المدير، يلا يلا sinon تعطيكم اشارة. التذوق. ها؟ ها؟ واش قلتي؟ التذوق. التذوق. مديرة تفضلي التذوق، دوك نشوفوا ولا تربحوا ولا ما تربحوش. الذوق. 521، عائلة العيد، برديتو باطل خاطش عبد القادر هضر. وقلت لكم، وصيتكم، عطات زوج اشارات هكذا وقالت لي شوف يا هضروا تحبس، معليش. معليش حضور. يا معليش معليش معليش، حنا لعبنا بصح كي شدات هكا جبتها واحد خلعتني خويا. نشوفوا شحال جبتوا، شحال جبتوا للان. 4,780,000. لعبتوا très bien ويعطيكم الصحة. عبد القادر. شكرا. بدل البياسة. والله عيشوش حليمة، هند، عبد القادر، امين، يعطيكم الصحة كي جيتونا، ومازال يامة الله. اما احنا نتلاقاو مول الاشهار. الآن عند موبيليس pack duo يتجدد، تحصلوا على هاتف ذكي زائد هاتف ثاني زائد شريحتين مبتسم و3 أشهر انترنت مكالمات و SMS صالحة نحو كل شبكات، وكل هذا بسعر مدهش 9999 دينار فقط. موبيليس، أينما كنتم. مرحبا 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 بعائلة فلاح، راكم ربحتم بصح واش من حاسة، واش من حاسة قادرين واحد يخرج لي نيف ولا. 521 نقطة مضروبين في 100 يولوا 5,210,000. بصح انتم جيتوا باش تربحوا ال 100 مليون، وباش تربحوا 100 مليون لازم لكم 200 نقطة، 200 نقطة و top إجابات، top إجابة واحدة 10 ملايين، زوج 20 مليون، ثلاثة 30 مليون، و5 100 مليون هدية من طرف موبيليس. شكون راح يتفضل هنايا؟ سامية. سامية. سامية و وليد خالتي علال. هيا تفضلي، شكون يقعد؟ وتفضل علال، تفضل. أنا. تريحي هنا، تفضلي، تقعدي. هيا تفاهموا. علال هيا روحي اسمعي الموسيقى. هيا bye bye. هنايا سي علال. 20 ثانية، السنة يلبسوا لها ال casque، 20 ثانية. خمس أسئلة. الا حصلت فيه واحدة قول لي. Je passe. Je passe، نفوت، نجوز. نفحطو. ها؟ نفحطو. كيفاش تقولها؟ نفحطو. فحطو. اما لا قولي فحط. دوك السنة نحفظها ومن بعد نقول هيا فحطو وهكذا هذا ما كان. اما. راك واجد؟ علال، ما تغيش كيما غسلنا مقبيلات. حي بربح. ان شاء الله. واش قلت لي؟ فحطو؟ نفحطو. ايه، ما فحط. طب اذكر حاجة تمشي بالقفله. تلفزيون. لاي مدينة في العالم تحب تربح رحله؟ ترك. اذكر حاجة تخلص عليها باش تعلمها. القراية. اذكر طبق شايع في الاكل الخفيف. ساندويتش. واش يهديو الناس في عيد ميلادهم؟ tarte. لا باس. ما فحطناش. ما فحطناش. نشوفوا الاجابات. اذكر حاجة تمشي بالقفله. قلت لي تلفزيون. تلفزيون تمشى بالقفله. التلفاز. التلفاز 30%. طب اجابه 10 ملايين الى تحصلتوا على 200 نقطة. لاي مدينة في العالم تحب تربح رحله؟ خويا حب يروح للترك. رحت لهاش مازال؟ حنا تونس برك. قدامكم تونس. زريبه ودريبه. كاينه من طوحل 15 كيلو. مدينة، مدينة ماشي بلاد. اذكر مدينة في العالم تحب تربح الرحلة. كان قلت اسطنبول. بالبلان. اذكر حاجة تخلص عليها باش تعلمها. واش قلت لي؟ القراية. قرايه. قرايه 15%. اذكر طبق شايع في الاكل الخفيف. واش قلت لي؟ ساندويتش. ساندويتش. ساندويتش شحال راح يجيب لك الساندويتش؟ هاي يعطونا ساندويتش 16%. واش يهديو الناس في عيد الميلاد؟ قلت لي une tarte، un gâteau. دوك نشوفو réponse de tarte. هادو 100 من الناس ما يهدوني tarte ni والو. دراهم باي. ما نعرف. تفضل علال، تفضل ميرسي. سامية. سامية. دختي. التريق سنة نوري لك تريق. هنا دوري. هنا. OK. هكذا دوري. D'accord. 25 ثانية عندك الخدمة. دوري دوري منا دوري دوري دوري. 25 ثانية. 5 أسئلة، إلا حصلتي في واحدة قولي لي Je passe. Je passe ولا كيش قلت لي؟ فحط. فحطو. فحطو، حنا تحت القلم نقولوا فحطو. فحط. فاهمة. D'accord. ولا عطيتي نفس الإجابة اللي تفضل بها سي عادل، تسمعي هذه نبدلها. بدليها واعطيني إجابة واحدة أخرى كي تسمعي هذه الإشارة. هاكي واجدة سامية. الله ربي. بربح. عاودي روحي هنا هنا. هنا. هكذا هنا هنا. هكذا. Top. بسم الله. هاكي واجدة بالربح إن شاء الله. إن شاء الله يا رب. Top. اذكر حاجة تمشي بالقفلة. Veste. لأي مدينة في العالم تحبي تربحي رحلة؟ ترك. فرنسا. اذكر حاجة تخلص عليها باش تتعلمها. قراية. L'informatique. قراية. حفافة. اذكر طبق شايع في الأكل الخفيف. شاورما. واش يهدي الناس في عيد ميلادهم؟ ريحة. هاي ما جينا نلحقوا قريب فحطنا. هيا نشوفوا الإجابة. اذكر حاجة، شوفي منها. اذكر حاجة تخلص عليها باش تتعلمها. أنا قلت l'informatique، أنت درتي passe، قلت لك حفافة. Informatique. ما ومن بعد قلتي إعلام آلي. أول حاجة اللي قلتيها قلتي القراية. على عباك عندنا مديرة وكل شيء يتسجل. D'accord. اذكر حاجة تمشي بالقفلة، راحت لك هذه. أنا هنا حسبتك قلت لي حاجات تمشى. Voilà. معليش معليش معليش، ما كاش مشكل، ما كاش. هو عطى top إجابة علال، خسارة المعطف. معليش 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 معليش. واش يهديو الناس في عيد ميلادهم؟ أنا قلت الريحة. ريحة. دوك نشوف. هو قال tarte. 2 top إجابات، 20 مليون إلى تحصلتوا على 200. إن شاء الله على ربي. لأي مدينة في العالم تحب تربح رحلة؟ مدينة. هنا انا ما فهمتكش. مدينة. قلت لي بلاد، قادرة نقول لك باريس. ما قلتش بلاد، قلت مدينة. انا اللي ما فهمتش. معليش على بالي، كيما هو ما فهمش قال تركيا مدينة، قلتي فرنسا، وكان قلتي باري. وهي احسن اجابه هي باري، باريس. معليش. اذكر طبق شائع في الاكل الخفيف، وقال ساندويتش، انت قلتي شاورما. 100 من الناس واش قالوا؟ 8. احسن اجابه هو ال cheese. اعطيني واحد cheese. تفضلوا عائلة فلاح، تفضلوا معايا. تحصلتوا على 5,210,000. كيش تقولوا تفحتوا؟ لازم منفحتوا. ما لا لازم تعاودوا تولوا على ربي ان شاء الله، باش تزيدوا تربحوا بالك اكثر ولا 100 مليون. تولوا ولا ما تولوش؟ نولوا. ولو الله يفرق لنا بلادهم، حصل يا بالعاش. ولو يلا.